ودلوقتي جه معكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. مساء الخير. هبدأ الأول أقول فريق العمل الجميل بتاعنا. معانا كالعادة وسام عمار وعلي زلط وعلي عكيلة ومحمد زهران النهارده منورنا، وإبراهيم أبو سليم ومحمد مطوع. أنا اسمي خالد حبيب. يبقى عندك في بعض الأوقات كده رغبة إنك يعني إيه تعبر عن نفسك كده. كنت قاعد صفا كده مع مراتي وبتكلم بقول لها يا سلام الواحد عليه ضغوط، وأنتوا عارفين الدنيا والشغل والظروف وكل حاجة. فقالت لي على فكرة في يعني بقول لها أنا محتاج أتكلم معاكي ساعات وأقول اللي عندي كده. قالت لي أنت ممكن تعمل حاجة كويسة أوي إنك تكلم نفسك. هي مش بتهزر على فكره، بتتكلم جد. انت ممكن تكلم نفسك في فتره في العربيه وكده. فطبعا عايز اقول لكم ده انطباع مبدئي ومش زعلانه، ده هي بتقول لي فكره كويسه جدا ممكن اعملها. الحقيقه مش سهله ابدا يا جماعه، متجوزين وغير متجوزين طبعا. مبدئيا النهارده عندنا يوم جميل جدا، هنحتفل بحاجتين في نفس الوقت، العيد الرابع لراديو مصر وكمان 25 ابريل. ايام لما كنا في الجامعه انا فاكر كنا بيجوا لنا ماده اسمها عسكريه، كنا بنمتحن فيها ازاي ان احنا انتصرنا في حرب اكتوبر. فكان بيقول لك انتصرنا بالايمان بالله والخدعه، الحرب خدعه. لا شيء دعوه بالواقع طبعا خالص، لان اتعلمنا بعد كده ان الواحد عشان ينتصر في حرب لازم يكون عمل حاجات كتيره جدا جدا جدا، فيها تخطيط وفيها صبر وفيها عمل جماعي وفيها تعاون وفيها دراسه الاخر وفيها تخطيط للمنافسه وفيها كميه عناصر غير طبيعيه. وعشان كده النهارده لما هنتكلم على الحاجتين دي هنتكلم من منطلق مختلف تماما، وهنتكلم بعيد عن الاغاني الوطنيه اللي احنا بنشوفها كل مره 25 ابريل و6 اكتوبر، وهنبعد عن الاغاني الوطنيه. احنا عندنا اغنيه وطنيه لكل مواطن طبعا، وهنبعد تماما كمان عن الافلام اللي بتكرر علينا كل مره هي الرصاصه لا تزال في جيبي والمجموعه دي كلها. هنتكلم على حاجه ازاي ننجح فيها، بننجح ازاي، بنعملها ازاي. بس كده النهارده قررنا يكون تعاملنا مع الحدث بشكل مختلف، فقررنا نجيب معانا ضيف، والراجل ده ضيف راجل بيعمل، وحبينا ان احنا نحطه تحت مجهر مختلف شويه. هو تحت الضوء بقاله فتره جميله ما شاء الله بعمله، فاحنا عايزين نعرف اهم من هو عمل ايه، هو عملها ازاي. لان مشكلتنا كبيره جدا لما نيجي نفكر ان احنا عايزين نحقق نتائج معينه، يبقى احنا محتاجين نفكر عملها ازاي. ضيفنا النهارده الدكتور باسم عوده وزير التموين. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا. كل سنه وحضرتك طيب اول. وحضرتك بالصحه وحضرتك طبعا منورنا النهارده. انا عارف النهارده اجازه لكن وجودك معانا جميل جدا. ربنا يحفظك، وكل التحيه وكل التقدير لمصر واهلها بمناسبه اعياد سينا، ولراديو مصر الاستاذ ماهر عبد العزيز ومجموعه العمل المتميزه اللي معاه، والعيد الرابع ليكم، وان شاء الله من نجاح لنجاح باذن الله. طيب احنا طبعا وجود حضرتك معانا جميل جدا. هنتكلم مع حضرتك في حاجات كتيره، وهنسمع منك عملتها ازاي خطوه بخطوه، لان اعتقادي الشخصي موضوع ال100 يوم عندنا نموذج حقيقي لتطبيقه مع دكتور باسم عوده. شوف عملتها ازاي، شوف بقيه مشاكلنا عامله ازاي والصوره الحقيقيه عامله ازاي. ارجعوا لنا ان شاء الله بعد الفاصل من اهل مصر. ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. نرجع معاكم تاني ومعانا ضيفنا العزيز دكتور باسم عوده، وهنبدا نتكلم على حاجات كتيره جدا. بنعتذر لكم بشده النهارده، مش هينفع ان احنا ناخد مكالمات لان عايزين نستغل كل ثانيه، لكن يا ريت تبعتوا لنا اسئلتكم على 91170 على الاس ام اس، او تبعتوا لنا على صفحتنا على الفيسبوك اللي هي من اهل مصر. وفعلا بدات تجي لنا بعض الاسئله، لكن عايز ابدا مع دكتور باسم على طول. اول حاجه اسال حضرتك عليها، حضرتك اول لما توليت المسؤوليه الوضع كان عامل ازاي، وحضرتك بدات ازاي، خطوات الحل او خطوات العمل اللي عملتها؟ يعني انا عاوز اقول لحضرتك حاجه بقى بمنتهى الصراحه. يعني انا اول ما تم ابلاغي بتكليفي بوزاره التموين والتجاره الداخليه، فانا بشكل تلقائي كده قلت لهم طب ما عشان خاطر بلاش موضوع وزاره التموين ده يعني. لان طبعا هي الوزاره صعبه، ليها احتكاك مباشر بالخدمات الاساسيه واليوميه للمواطن المصري. تمام، حيويه كلها. حقيقي. فبس الحمد لله لما لقيت فيه تصميم على اسناد الوزاره ليا قلت خلاص يبقى احنا دلوقتي لازم نشتغل بكل جد واجتهاد، ولازم بشكل علمي. تمام. وبشكل منظم. وزمن اللي كانت الناس بتفكر فيه ان كل انجاز بتحقق عشان ده فيه مسؤول فذ، توجيهات السيد الرئيس او قائد ملهم او وزير ما حصلش، ده زمن انتهى. وبقى زمن مجموعات العمل. جميل. بقى زمن التفكير الكويس، التحليل العلمي، الارتباط بأرض الواقع، تحديد الأولويات، ان انت تقدر تحط بشكل واقعي خطط. تمام. بإجراءات، بإطار زمني، بمسؤوليات محددة، بمعايير إنجاز.
الكلام الجميل اللي احنا بنقول احنا كشباب جينا في ثوره، تمام. ان احنا كان نفسنا نشوفه ونيجي في يوم من الايام نلاقي وزراء شباب جميل. موجودين في حكومه مصر بعد ثوره. يعني الواحد يصعب انه يصدق انه يشوفها تاني في حياته. اعجاز طبعا. اعجاز. فما نلاقي جيل جديد بياخد فرصه، جيل جديد بيحاول يطبق اللي هو اتعلمه، جيل جديد بيقول ان هو ليس اقل وطنيه من اجيال اخرى ادت وانجزت. فحقيقه كان تحدي وبالنسبه لي انا فرصه. التقيت مع قيادات الوزاره، اتكلمنا جلسه عمل مره واثنين، وابتدينا نحدد 4 اهداف رئيسيه لينا. عاوزين نعمل ايه في وزاره التموين، وخصوصا ان اي وزير في الحكومه بتشكيل يناير كنا عارفين ان احنا جايين لمده 4 شهور مؤقته بالظبط لحد ما نسلم للحكومه المنتخبه اللي جايه. جايين في فتره صعبه في توقيت صعب، عشان ان شاء الله نشيل الامانه ديت لحد ما نسلمها للحكومه اللي انتخبها الشعب. جميل. فحددنا 4 اهداف. قلنا يعني دايما كل ما كان علماء الاداره بيتكلموا ان كل ما كانت الاهداف محدوده العدد بالظبط كل ما كانت القدره على الانجاز افضل. جميل. وكمان حطينا هدف سميناه الهدف ذو الاولويه القصوى. حلو. فال4 اهداف دي ببساطه كده عشان نحفظهم كان منظومه الخبز. تمام. الجديده. وبعدين الهدف الثاني كان تنشيط منظومه التجاره الداخليه في مصر. الهدف الثالث كان تحسين جوده السلع التموينيه. جميل. الهدف الرابع كان ضبط منظومه توزيع المنتجات البتروليه. جميل. دول 4 اهداف. تمام. وحطينا منظومه الخبز الهدف ذو الاولويه القصوى. اولويه قصوى بالظبط. وقلنا ان الشيء اللي افسد هذا البلد هو ان لا يوجد اهداف محدده. جميل. لا توجد اولويات. جميل. تمام. وبالتالي لا يحاسب احد. بالظبط. احنا لا معايير ولا وسائل للتقييم او غيره، فالعمليه تايهه. احنا قلنا لا. الشعب هو صاحب القرار ولازم يعرف هو هيحاسبنا على ايه. بالظبط. عشان تبقى احنا مش بس احنا مركزين، عشان الناس كمان تبقى مركزه معانا. جميل. فالاهداف ال4 دي حطيناها وحطينا الهدف ذو الاولويه القصوى. وانا قلت لهم بمنتهى الصراحه ان الانجاز والنجاح في الهدف ذو الاولويه القصوى اللي هو منظومه العيش في مصر ليس اختبار فقط للوزاره وقيادتها بل للوزير نفسه. جميل. وان انا عفوا من سيفشل في تحقيق هذا الهدف هو معرض انه يتغير. الاستجابه كانت عامله ازاي؟ دايما بنسمع عن المقاومه الغير صريحه جوه القطاع الحكومي. لا يعني انا برضه انا كنت ببص في عينين الناس وانا بتكلم. فاما جينا نحط معيار للانجاز اللي هنقيس عليه بقى انجزنا او لم ننجز. فكان اليوم ده كان يوم 16 يناير. فقلت لهم ان شاء الله احنا يوم 15 مارس نكون بدأنا منظومة الخبز في 15 محافظة. جميل. هدف محدد بتاريخ. وسمينا الهدف ده 15. جميل. وقلنا طيب هنا في سباق، وهي برضه الحقيقة التحفيز. جميل. والمنافسة بين افراد فريق العمل ده شيء مطلوب جدا. بقى عند حضرتك ساعتها فريق عمل مخصص للهدف اللي هو ذو الاولويه القصوى، وكل واحد مسؤول عن حاجه محدده فيه. تمام. وابتدينا نشتغل. انا لما بصيت في عينيهم طبعا لقيت يعني هقول لك مش تعجب، مرحله بعد التعجب بشويه اللي هي مرحله يعني ايه الاستغراب الشديد. الراجل ده بيتكلم وكانه قال لك يلا ما يعني هي جت على الكلمتين دول. هيعدوا مش فمهم يعني الحمد لله بدأنا نركز كويس جدا ونشتغل عليها، وابتدينا نعمل تحليل علمي. حلو. ايه الواقع بتاعنا؟ ايه الصعوبات اللي بتواجهنا؟ سؤال تاني، مدى وفرة المعلومات؟ عندنا دايما مشكلة بنقول ما عندناش معلومات دقيقة اطلاقا في القطاع الحكومي. هو دي جزء من اكبر المشاكل اللي عندنا. انا اول ما جيت الوزارة الحقيقة عملت حاجتين. انتدبت لجنة فنية من كلية تجارة جامعة القاهرة. حلو. عشان تعمل حاجة اسمها situational analysis. جميل. او تحليل الوضع القائم. بالظبط. ما لنا وما علينا. جميل. وزارة التموين ما هي نقاط قوتها وما نقاط ضعفها. ما هي التهديدات والفرص اللي بالنسبة لنا في بيئة العمل بتاعتنا اللي احنا شغالين فيها. تمام. وفي نفس الوقت عينت مستشار للوزير لتكنولوجيا المعلومات. وهو استاذ جامعة ومتخرج من واحدة من اكبر جامعات العالم. فدول كانوا اول قرارين تقريبا انا اخدتهم. هناخد دلوقتي فاصل لان عندنا الاذان بتاع المغرب ان شاء الله، وبعديها الموجز على طول وهنرجع ان شاء الله. ونقطه ممتعه بالنسبه لنا، موسيقى بنسمعها، هي فكره الايه؟ المعلومات، نقطه البدايه الصحيحه. دكتور باسم عوده منورنا وهيفضل معانا ان شاء الله. خليكم معانا بعد الفاصل بتاعنا.
في ذكرى 25 من إبريل نخوض في ذاكرة الأبطال. عرفنا منهم معنى الفداء، عبر المستحيل ليستردوا الأرض والكبرياء. راديو مصر يهنئ المصريين بعيد تحرير سيناء، وكل عام وأنتم بخير. ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. عندنا سيل من الاسئله لضيفنا العزيز دكتور باسم عوده وزير التموين والتجاره الداخليه، وعندنا اسئله كتيره جدا، واحنا كنا بدانا نتكلم وحضرتك بدات المنظومه، حطيت هدف محدد 15 في فرق عمل كل واحد مسؤول عنها، وجمعت كمان معلومات بشكل علمي ومنظم. التنفيذ على الارض ايه اللي واجهك من مشاكل؟ هو طبعا في مجموعات مصالح موجوده، احنا كان لا يجب ان احنا ابدا نتجاهلها مهما كانت درجه التجاوز الموجود. ليه؟ لان عصر حسني مبارك ظلم كل المصريين. تمام. وكان اخطر حاجه كان بيعملها حسني مبارك في الشعب المصري ده ايه؟ كان دايما بيحطه في منظومه لا يمكن يمشي فيها صح. لا يمكن مدرس بالمرتب اللي هو بياخده يقدر يضمن ليه حيد الحياه الكريمه، فابتدى يدي دروس خصوصيه. النظام بيجبرنا على الفساد. لا يمكن صاحب مخبز بالتكلفه اللي كانت محطوطه له وبالاسعار اللي موجوده انه كان ينتج ويخبز وينجح انه يكسب. تمام. كان لازم يخسر، لو طلع عيش يخسر، لو باع في السوق السوداء يكسب عشرات الالاف في الشهر، فبيضطر يخرج بره المنظومه الطبيعيه، فبالتالي يكسر القانون. وبالتالي كانت هي يعني حياه التجاوز الكامل، حياه انهيار المناعه الداخليه لدى المصريين في احترام القانون. جميل. فكل الصفحه ديت كنا احنا بنبص لكل واحد في مصر على انه اتظلم، عاش فتره صعبه، فتره ما سمحتش لحد انه يمشي فيها كويس. وبالتالي كان حوار كامل مع كل الاطراف المعنيه. حضرتك قعدت مع حتى الناس اللي قد يظهروا في الصوره ان هو فاسد او مستغل او غيره؟ احنا قعدنا مع كل الناس، كل الاطراف المعنيه قعدنا معاها. وعاوز اقول لحضرتك ان الجهد بتاع منظومه الخبز مش انا الجزء الاولاني فيه، مش انا اللي انا بداته، اللي بدأه المهندس ابو زيد وزير التموين السابق. وهو بدأ وعمل لجان فنيه لتحرير سعر القمح وتحرير سعر الدقيق، ووضعوا التكلفه اللي هي 80 جنيه لخبز الشوال. ودي تكلفه على فكره واقعيه جدا وعلميه، وشارك فيها اصحاب مخابز وقيادات وزاره التموين وناس فنيين، واتحسبت مش بالجنيه بالقرش. انا سؤالين سريعين في النقطه دي. اولا بالنسبه للقمح بدل دخلنا فيه الجزء الاولاني، السعر ده اللي احنا بنحطه، هل المنظومه بالنسبه لنا بقت كلها مربحه، ولا العائد او المجهود بقى الاعظم على الحكومه هتتحمل دعم عالي جدا والباقيين يكسبوا؟ لا، انا عاوز اقول لحضرتك حاجه، احنا النمط العمل اللي احنا شغالين فيه اسمه المكسب والربح للجميع. جميل. احنا عاوزين كل الناس تكسب. المواطن يكسب انه ياخد جوده عيش محترمه، تقول له انت هنا في مصر اهم حاجه احنا بنحافظ عليها وجايين نخدمها. جميل. وصاحب المخبز ياخد تكلفه عادله، نقول له انت كمان في مصر الثوره بنحافظ على كرامتك، ومش عاوزين مفتش تموين يدخل مخبزك عشان يهينك. حلو. وعاوزين نوفر لك ربح عادل في اطار القانون بالحلال. تمام. عشان تبقى انت ضميرك مستريح وتبقى سمعتك كويسه. حلو. الناس ما تشاورش عليك في الشارع وتقول ده فلان الفلاني اللي بيعمل كذا. جميل. وكمان وكمان الدوله تحس ان هي لاول مره بتقدر تواجه مشاكلها بالفعل، وتصبح الحكومه القائمه هي حكومه مواجهه مشكلات وليست حكومه مشاهده. بس بتحرير الاسعار والقصه دي كلها، هل الحكومه تحملت اي عبء مالي اضافي؟ هي تحملت عبء مالي اضافي في البدايه، قدروا 2.3 مليار جنيه. انما اللي انا بقى ابتدينا نشوفه دلوقتي ايه؟ ان ابتدت حصص المحافظات ما كان ينهب من اموال الشعب ويسرق بشكل يومي، ابتدينا دلوقتي نقدر نحط ايدنا عليه ونستحوذ عليه مره ثانيه. فمثلا في محافظه واحده في شهر واحد قدرنا نوفر 1500 طن دقيق. وكل ده كان بيروح سوق سودا؟ كل ده سوق سودا طبعا. انا عاوز اقول لك ان في بعض المخابز كانت موجوده بتصرف حصص على الورق وهي مقفوله، لان اصلا ما فيش حد كان يعرف واحنا عندنا كام مخبز وعناوينهم امتى فين ومين اللي ادالهم الترخيص واداهولهم امتى وكمان الحصص بتاعتهم ايه. قاعده المعلومات بقت موجوده عندنا. قاعده المعلومات موجوده. سؤال تاني برضو بالنسبه للقمح بدل اتكلمنا فيه، احنا سمعنا كتير عن الصوامع ومدى قدرتها على التخزين بحجم كافي، هل احنا عندنا عدد كافي من الصوامع؟ هل في خطتنا بنائها في وقت محدد ولا لا؟ هو طبعا انت عشان كنا نسال نفسنا سؤال كيف يحصل المصريين على رغيف خبز جيد، كان المفروض ان احنا ده كلام في العلم اسمه إدارة سلاسل الإمداد. تمام. بنسميها سبلاي تشين مانجمنت. تمام. فلازم المطاحن تشتغل كويس، لازم التخزين في الشوامع في الصوامع والشون
يشتغل برضه بشكل كويس بالظبط. ولازم الانتاج الزراعي يكون كويس عشان السلسله ديت من الاجراءات تتم. طبعا كان جزء رئيسي فيها الصوامع. دي النقطه الاضعف عندنا في منظومه انتاج رغيف الخبز المصري. انا بس مش عاوز اطلع بسرعه من موضوع المخابز، تمام، لان المخابز وتغيير منظومه الانتاج فيها كان حلمي لانه كان تحدي. لدرجه ان احد مرشحي الرئاسه كان ليه كليب مشهور قوي بيقول فيه ايه بقى، بيقولوا لسه وزير التموين ده اللي لسه جاي مش عارف هو اصلا جاي يعمل ايه. عاوز يحل مشكله في شهور جهابزه واساتذه كبار ما يقدروش يحلوها في 30 سنه. لو ايه كمان بيكلمنا انه هيوفر للدوله. هو ما يعرفش ابدا شباب مصر لو خدوا فرصتهم ممكن يعملوا ايه، وشعب مصر لو فكر وركز وكانت عنده البيانات والمعلومات والتحليل الجيد هو ان شاء الله يقدر يخطط، يقدر ينفذ، يقدر ينجح. سؤال على تاكيد ان كلام حضرتك، او انا طبعا عايز اسالك، هل ده ليه علاقه بما انك منظومه الخبز اتحسنت دلوقتي فطبيعي ان انت خلاص تسيب الوزاره عشان الانتخابات زي ما طالبين منك، ولا ملهاش علاقه دي؟ والله شوف، انا الموضوع ده بالنسبه لي انا خارج حساباتي. تمام. انا وزير مكلف بمهمه محدده بفتره زمنيه محدده في مهمة صعبة وقاسية. الشعب ثقته الحمد لله بتزيد في وزارة التموين وأدائها، وأنا إن شاء الله هظل مركز جدا على الهدف اللي أنا جاي له. مش أي دخل بأي نقاش سياسي أيا كان مستواه. جميل. لحد آخر يوم إن شاء الله ما يقولوا لي والله شكرا في زميل آخر هيستلم منك الوزارة، إن شاء الله أقعد معاه أديله كل الملفات، أقول له ربنا وفقنا نجحنا في إيه اللي احنا فشلنا ان احنا نحققه، واتمنى من ربنا ان انا اليوم اللي ارجع فيه بيتي وارجع فيه الجامعه تاني ان انا انام وانا ضميري مستريح. جميل ما شاء الله. ان افضل جهد انا عملته، اديت كل وقتي كل مجهودي، ما كانش عندي حاجه تانية اقدر اعملها وما عملتهاش. جميل ما شاء الله. اسالك سؤال تاني، حضرتك بتقول المنظومه دي تحولت بجهد وعرق وتخطيط ومجهود، المجهود ده كان مصري في الاساس ولا استعنا بخبرات اجنبيه؟ كله. يعني نفس الناس بتاعتنا قدرت ان هي تغير الاسلوب بتاعها كله بالكامل. ممكن نعملها بص حضرتك، احنا بمناسبه اعياد سينا انا ما زلت اتذكر معجزه العبور المصريه في اكتوبر، وان القوات المسلحه المصريه وشعب مصر قدر انه يعبر ب5 فرق مدرعه في 6 ساعات قناه السويس. ما شاء الله. اما جت الدوله العظمى في العالم امريكا تكررها مع نهر دجله في العراق، قعدت تعبر بفرقه مدرعه واحده 48 ساعه مع فرق التكنولوجيا والتقدم وكل حاجه. فالمصريون عندما يحتشدون وراء هدف ويؤمنون به ويركزوا فيه، لا ان شاء الله نقدر ننجح ونقدر ننجز ونقدر نتفوق ونتميز، وكل مشاكلنا الصعبه ان شاء الله نقدر نحلها. وانا عاوز اقول لحضرتك ان الجندي المجهول في معركه وزاره التموين من اجل تحسين رغيف الخبز اللي كانت حلم هو الشعب المصري. جميل. المفاجاه التزامه انا ما كنت بتكلم في اي برنامج اذاعي او تلفزيوني كنت بقول للشعب ايه، بقول لهم من فضلكم ما تسيبوش وزاره التموين لوحدها. جميل. وزاره التموين من غير مسانده شعب مصر مش هتقدر تعمل حاجه. هم الحمايه الحقيقيه لتطبيق النظام بالفعل وثقتهم فينا. جميل. انا كنت انزل كل زياره ميدانيه اشوف الابتسامه في وش الناس، لدرجه انهم عرفوا ان وزير التموين ده اسمه كذا وشكله اهوت، فبقيت امشي في الشارع دلوقتي لا الناس عارفاني، ما اروح اسلم على الناس او اسمع منها شكواها، رغم ان احيانا الشكوى او المشاكل بتبقى صعبه، انما اقول لهم تاني احنا موجودين وجايين عشان نسمعكم ونخدمكم، واليوم اللي احنا نفشل فيه ان احنا نخدمكم يبقى ده فورا الواحد يستقيل ويقعد في بيتهم احسن. وعندنا شكاوى موجوده، بس اجمل كلمه قالها الدكتور باسم دلوقتي هي ان في عنصر الثقه، فالشكوى هتروح لصاحب الموضوع مش لحد تاني. ناخد فاصل ونرجع لكم تاني ان شاء الله. ومكملين معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. ناخد شويه اسئله من الاسئله اللي جايه للدكتور باسم عوده. اول سؤال جاي من ام سما، بتقول في شغل كتير جدا مجهود كبير الوزاره عاملاه، لكن في اسكندريه تحديدا رغيف العيش اتحسن جدا ونضيف، الطوابير مشكله لا تنتهي، والادهى من كده ان في ناس جشعه بتشتري العيش من المخبز وتبيعه باضعاف ثمنه. هل المشكله دي مبدئيا متكرره وهل ليها علاج؟ وده الحقيقه زي ما بيقولوا يعني ان جاز لي ان اتحدث بهذا الشكل بنسميه ضريبه النجاح. رغيف العيش المدعمه ب5 قروش كانت ماسه. خلاص الناس نسيته. بالظبط. دلوقتي لا رجع في صوره جديده في شكل جديد. وكانت واحده من اجمل التعليقات اللي سمعناها على الفيسبوك،
واحده كانت بتتكلم بتقول في بيتنا كائن غريب. في بيتنا كائن غريب هو رغيف العيش الجديد ابو 5 قروش اللي انا بسميه رغيف الثوره. تمام. رغيف الثوره ده بقى لما ابتدى يتواجد بشكله الجديد الاقبال بدا يزيد عليه، الضغط بدا يزيد عليه، فابتدينا نلاقيه ان هو جودته بقت احسن من رغيف العيش ابو 20 قرش. جميل. وبالتالي ده يفسر الطوابير اللي بدات تضغط عليه شويه. انما بطمن الساده المستمعه ان احنا ان شاء الله في اطار رؤيه وزاره التموين ان رغيف العيش التمويني اللي هو ابو 5 قروش جنبه رغيف تاني اسمه الرغيف الطبائي والرغيف الحر. فاحنا ان شاء الله في طريقنا دلوقتي ان احنا ندخل على منظومه رغيف العيش الطبائي ان شاء الله خلال ايام باذن الله، وان شاء الله لما ننقل عليها كمان وتنضم لاطار العمل بتاع وزاره التموين هنيجي واخدين كمان خطوه للامام في تحسين جوده رغيف العيش المتواجد في السوق المصري. جميل. سؤال تاني هنا، عز الدين بيسال بيقول البطاقه الذكيه للسلع التموينيه بتاعته كل شهرين التاجر بيقول له صحح الرقم السري. هو شايف ان المشكله قد تكون في سوق مستوى المعدات المستخدمه، هل هي دي المشكله ولا ايه؟ يعني اعتقد ان هو اللي يتكلم بس على خطوط وزاره التموين. تمام. ويشتكي بشكل مركزي. بس ان شاء الله انا اسجلها عندي، يبقى بس حضرتك ياخدوا منه العنوان. تمام. ونشوف ايه المشكله اللي عنده ان شاء الله. تمام. هل عندنا بقت في خطوط ساخنه او غيره لوزاره التموين، وهل الناس بتتصل بيها وهل بيردوا فعلا؟ طبعا احنا عندنا مركز عمليات، احب انا اشكر مجموعه العمل اللي موجوده فيه، وعندنا اكتر من خط لشكاوى المنتجات البتروليه اللي هو 19/468، وخط خاص بمشكلات موسم توريد القمح 19/805. والخطوط ديت الحمد لله شغاله على مدار الساعه. سمعنا كلام كتير جدا تحديدا على موسم الحصاد بتاع القمح وغيره، وعندي مثلا هنا حد بيقول استنكر مش عارف نقيب الفلاحين تصريحات باسم عوده التي قال فيها ان محصول القمح لهذا العام سيتجاوز 10 مليون طن، في حين ان المساحه المنزرعه لن تعطي اكثر من 7.5 مليون. وطبعا انا ما بتكلمش انا على المحصول او الانتاج. تمام. ده مش تخصصي. تمام. ولم اتحدث بهذا الشكل لان الوزاره المختصه هي وزاره الزراعه. جميل. وكلام السيد وزير الزراعه المدى للانتاج المتوقع، وقال ان احنا بنتوقع انتاج، احنا عندنا مساحه 3.4 مليون فدان، بنتوقع انتاج ما بين 9 و10 مليون طن. جميل. دي توقعات وزاره الزراعه. تمام. احنا بنشتغل عليها لان دلوقتي بنشتغل في مجموعات عمل في الحكومه. جميل. مش جزء منعزل. فتصريحات السيد وزير الزراعه ديت احنا خدناها وشغالين عليها. واعتقد ان احنا عندنا هدف محدد وواضح. وانا ماليش دخل قوي بالكلام او بوجهات النظر، على قد ما انا ليا يعني مركز قوي ان انا يبقى عندي مستهدف 4.5 مليون طن السنه دي ان شاء الله توريدات، ونشتغل على هذا المستهدف كلنا. فانت حاطط بالنسبه لك زي ما تقول اسوأ التوقعات بتعتمد على كلنا نشتغل في الاخر. اعتقد انا واي مزارع في مصر واي مواطن في مصر كلنا هيساعدنا لو وزاره التموين مصر قدرت ان هي تحصل على 4.5 مليون طن من القمح المحلي. هموت واعرف العبقري المبدع اللي بيألف التصريحات دي ومش عارفين جابها بثقه وقال لك وصرح الدكتور باسم عوده. سؤال تاني قبل ما ناخد الفاصل بتاع نشره الاخبار، اتكلمنا عن مفتشين التموين وقلنا دول كانوا ممكن يكونوا حلقه ضعيفه في المنظومه كلها تحت ضغوط ماليه ومتهمين من كل الاطراف، عملت لهم ايه حضرتك عشان يشتغلوا بجديه كامله؟ ما انا بقول لحضرتك تاني هنسترجع تاني ما كان يفعله نظام حسني مبارك في الناس. وحطه في منظومه فاسده، خلاه يبقى عنده سنه 52 و53 سنه ومرتبه 1200 جنيه. ده بعد الثوره مش قبل الثوره. قبل الثوره انا اتوقع انه كان بيقبض 800 جنيه. وبالتالي هيعيش حياه كريمه ازاي في السن الكبير ده مع التزامات مع بيئه مليئه بالاغراءات؟ فالحقيقه دلوقتي اللي احنا بنعمله مع الزملاء مفتشين التموين واللي احنا شفنا منهم نماذج وطنيه ظلت تعمل وتخدم بلدها لحد اخر لحظه في عمرها، تشهدوا بالظبط لحد ما دمائهم ديت روت ارض مصر. هذا النموذج الفذ والمبدع اللي ابتدينا نشوفه من المفتشين، انا كوزير رغم ان درجات الماليه ليهم في المحافظات طلبت من الحكومة 15 مليون جنيه مكافآت لمفتشين التموين بعد المجهود الكبير اللي بذلوه. وده يعودنا على حاجة ان احنا ننجز ونشتغل ونعمل، وبلدنا لا يمكن هتتأخر عننا. وبالفعل وافقوا عليها، ووزارة المالية حولت لي اول 6 مليون وبدأت الصرف فعلا للعديد من المحافظات. ما شاء الله. والحمد لله اعتقد ان احنا بنوسخ مبدأ في وزارة التموين هو انه لابد ان يكافئ من يعمل ومن يجتهد. تمام. اما من يتخاذل فاعتقد ان ليه اسلوب تعامل اخر. هنرجع تاني بعد النشره وهناخد ارقام محدده انجازاتنا الفعليه في منظومه الخبز، وكمان هنتكلم على التحديات الكبيره القائمه في موضوع المنتجات البتروليه. خليكم معانا من اهل مصر بعد النشره ان شاء الله.
ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. اهلا بيكم مره ثانيه، ولسه عندنا اسئله كتيره جدا لضيفنا العزيز الدكتور باسم عوده وزير التموين والتجاره الداخليه. وجنب الاسئله كمان قبل ما نخش في اسئله اخرى يا دكتور باسم، عايز اسمع من حضرتك دلوقتي. كان عندنا هدف الخطه اللي هي 15-15، موقفنا النهارده الفعلي بعد ما عدينا 15-15 موقفنا ايه بالظبط؟ حققنا ايه منها؟ وايه اللي باقي لنا ومشاكلنا فين؟ يعني الحمد لله ان احنا جينا يوم 10 مارس كنا وصلنا 10/10. جميل. جينا يوم 15 مارس كنا 13 مش 15. بس جينا يوم 17 مارس بقينا 17. وضحها لنا بقى. يعني احنا جينا يوم 17 مارس كنا بدأنا المنظومة في 17 محافظة. جميل. النهارده وانا بكلم حضرتك يا استاذ خالد عندنا 19,000 مخبز بلدي، اللي وقع منهم على التعاقد على المنظومة الجديدة 16,200 مخبز ما شاء الله بنسبة 85%. اللي نافذ فعليا منهم حوالي 14,000 مخبز على مستوى مصر في 26 محافظة. ما شاء الله. يعني دلوقتي بعد ما بدأت بايلوت في محافظة ولا اتنين بقيت منتشر في جميع المحافظات تقريبا. كل محافظات الجمهورية. جميل ما شاء الله. الحمد لله. اللي انا بشوفه ان احنا مش بس خدنا خطوة لقدام، احنا خدنا 3 أو 4 خطوات للأمام في مشكلة كبيرة. دلوقتي اقدر ادي لرغيف الخبز اللي موجود في مصر اديله 7/10 في المنظومة العامة. جميل. عندنا لسه ان شاء الله درجة ونص او درجتين عشان نوصل لمرحلة الامتياز. جميل. في الاداء دي اللي ان شاء الله هنوصل لها بمساندة الاعلام ودعمه. جميل. بمساندة شعب مصر العظيم، بتكاتف كل الجهود وعلى رأسها جهد السادة مفتشي التموين في كل محافظات مصر بدعم من مباحث التموين والسادة المحافظين. كنت بسمع كنا بنتكلم في الوقت الفاصل مع حضرتك وبنتكلم حضرتك عامل ورشة عمل لرجال الإعلام، عايز اسمع عن القصة. هو طبعا الحقيقة الواحد لازم يستفيد من كل الخبرات الموجودة في البلد. خبرات كبيرة موجودة وتجارب كتيرة موجودة، والواحد اللي اتعلمه انه يبني من حيث انتهى الآخرون. نستفيد من كل حاجة. فالحقيقة أنا موجه دعوة للسادة رؤساء تحرير الصحف للمشاركة في ورشة عمل بمقر ديوان عام الوزارة يوم الاثنين القادم. إن شاء الله. نطرح عليهم رؤية الوزارة، نسمع منهم أفكارهم، خبراتهم، رؤاهم، اقتراحاتهم. جميل. عشان ما نتحدث عنه يا أستاذ خالد ليست رؤية لوزارة التموين المصرية، ولكن رؤية لمصر. جميل. عايزين نشوف مصر إزاي. حلو. إزاي إن احنا عندنا حياة كريمة للمصريين هي أهم وأغلى من أي خلاف أو جدل أو نقاش سياسي أو فكري. يعني معنى كده ان يوم الاثنين هيبقى الحوار، ومعنى كلمه ورشه عمل حوار متبادل، يعني طبعا. لما يقولوا ارائهم حضرتك هتدوا لهم ارقام وقائع من الارض طبعا، يبقى احنا هنتوقع ان شاء الله الثلاث والاربع هنشوف الناس دي بتدينا يمكن مش وجهه نظر مختلفه بس وجهه نظر اكثر واقعيه ان شاء الله. نتوقع حاجه زي كده، واحنا حريصين ان احنا ما نشوفش ابدا الصوره من اتجاه واحد. نشوف الصوره من كل الاتجاهات. والحقيقه اتمنى ان رغيف الخبز للمصريين يجمعنا تاني على هدف وعمل وطني غير ملون. جميل. لا عمرنا ما شفنا رغيف الخبز ملون سياسيا او فكريا. جميل. هو رغيف خبز لشعب مصر، للبسطاء، للفقراء، للطبقه الكادحه، للمتوسطه، اللي احنا يجب كلنا ان احنا نحتشد وعشان فعلا نحل مشكله بهذه التعقيدات والصعوبه بالزبط. ونرجع تاني نقول ان احنا فعلا مشاكلنا في مصر بعد الثوره لابد ان احنا نواجهها. انا عاجبني جدا فكره حضرتك بتقول ان هي من غير الوان او غيره، وان في حد هنا باعت هو بيشكر حضرتك بيقول لك كل تحيه وتقدير على مجهودك الرائع، لكن بيسالك هل انت من الاخوان يا دكتور؟ وزي ما حضرتك بتقول هو اللي انتج الرغيف ده هي وزاره التموين المصريه بشغل مع مفتشين التموين المصريين مع الشعب المصري، ملهاش لون. طبعا انا جاي ليا صفات كتيره جدا، صفات مهنيه، اجتماعيه، سياسيه وحزبيه، انما حاليا انا بيشرفني ان انا فوق راسي يعني مسمى انا هظل طول عمري افتخر بيه ان انا وزير التموين المصري. جميل ما شاء الله يا دكتور باسم. عندنا بقى حضرتك قلت من الاهداف الاربعه بتاعتنا انا فاكرهم بقى، فمنهم واحد كان على المنتجات البتروليه، واقول لك بعض الاسئله اللي جايه لنا هنا. يعني حد بيقول بالله عليكم 150 لتر بنزين في الشهر مش هينفع، هنعاني بزياده، الرحمه بالله عليكم. ده سامح. لا بس انا خليني انفي سامح الكلام ده شكلا وموضوعا واقول له يا سامح اطمن، لا يمكن حكومه مصر هتاخد قرار بلا دراسه وبلا معلومات وبلا بيانات واضحه. جميل. والكلام اللي بيتقال ده كان مجرد طرح الافكار، وان شاء الله لن ينفذ قبل ان احنا نرجع للشعب تاني ونقول له كل المعلومات والارقام اللي عندنا ونتفق بشكل ما على
اسلوب لمواجهه هذه المشكله. يعني ده ينطبق عليه برضو زي ما سمعنا قبل كده، لا ده العيله هتاخد يا دوب 3 ترغيفه ومش عارف ايه، الكلام ده كله مش واقعي. حد تاني كان بيقول برضو انتوا عاملين الحلقه المهمه دي يوم اجازه، نسبه المتابعه هتبقى قليله، لازم نعيدها مره ثانيه. نعيدها لكم تاني يا جماعه ان شاء الله في الاعاده افاده، هتلاقوا كل الكلام المهم والواقعي والمحدد اللي بيقوله دكتور باسم على صفحتنا اللي هي من اهل مصر على الفيسبوك. اسمع من حضرتك وجهه نظرك بشكل مبسط، وضعنا ايه بنفس الاسلوب التحليلي العلمي العظيم اللي استخدمتوه في منظومه الخبز، وضعنا ايه في موضوع المنتجات البتروليه؟ شوف، هو احنا استاذ خالد كان واحده من اهم المشكلات اللي صدعت المصريين خلال ال5 سنوات اللي فاتوا كانت مشكله البوتاجاز. البوتاجاز احنا بننتج نص الاحتياج وبنستورد النص التاني. جميل. كان في سوق سودا في البوتاجاز وصلت حجمها ل7 مليار جنيه ما شاء الله، ووصلت دلوقتي ان انا لو اجيب لحضرتك صور سيدات مصر اللي كانوا بيطلعوا الساعه 6 صباحا واحيانا بيباتوا في الشارع يا خبر في ليالي الشتاء عشان الست تحصل على اسطوانه بوتاجاز، او عشان تسخن شويه لبن لاولادها، او عشان تطبخ لاسرتها، كانت مقاسي وصور. احنا الحمد لله ركزنا كويس جدا عشان نحل الكلام ده، والحقيقه كان الاختبار اختبار صعب، ولكن لما حللناه وبصينا ازاي ان احنا لازم يبقى عندنا خطه شحن مع دول الجوار. احنا بنستورد بوتاجاز من السعوديه ومن الجزائر، السعوديه بتجيب لنا في السويس والجزائر بتجيب لنا في اسكندريه. حطينا خطه شحن على مدار السنه، وقعنا اتفاقيات، الدوله خصصت موارد ماليه، ابتدينا تاني نكون احتياطي استراتيجي للدوله. يعني في الوقت الحالي بدا يزيد الاحتياطي الاستراتيجي ولا لا خلاص، احنا الكلام ده كله خلصناه من زمان، خلص. امال لغايه مؤخرا كان الاعلام الصراخ متواصل ده يعني ايه ادعاءات ازمه. بس خليني اكمل لحضرتك. عملنا احتياطي استراتيجي محترم، مش بس احتياطي استراتيجي، كمان موزع بشكل متميز على مستوى الدوله. جميل. انا عاوز اقول لحضرتك ان انا في يوم من الايام كنت ممكن اقول يا رب ابات ليله ومستودعات اسيوط فيها 3000 طن بوتاجاز. كان امل وكان حلم وكان تحدي للجنه الوزاريه الخماسيه اللي كانت بتدير ازمه البوتاجاز من التموين والبترول والداخليه والتنميه المحليه والتنميه الاداريه. بس الحمد لله ربنا حقق لي الدعوه والامل، وبقيت ليالي واسيوط فيها 10000 طن بوتاجاز. تمام. ويمكن انا كنت في زياره لاسيوط في عيدها القومي في يوم 18/4 اللي فات. والحمد لله الامور كويسه جدا. النقطه اللي بعد كده ان احنا ابتدينا، كان في حاجه اسمها الغاز الحر او البوتاجاز الحر. ايه البوتاجاز الحر ده ببساطه؟ كان الدوله بتدي حصه من البوتاجاز السائل لمصنع التعبئه. مصنع التعبئه ما بترجعلوش اسطوانه البوتاجاز فارغه. كان المفروض يحط فيها 12 كيلو ونص بوتاجاز، يرجع له فيها كيلو او كيلو ونص بوتاجاز. هو كان يطلعها ناقصه كمان فياخد كيلو او كيلو ونص راجع، ونقص هو 2-3 كيلو ما شاء الله. فبالتالي بدل ما يطلع 10000 اسطوانه في اليوم يطلع 15000. فيدي للدوله ال 10000 ولا 5000 التاني دول حقي. ده اسمه الغاز الحر. هنرجع على القصه الجميله دي ما شاء الله، برضه ابداع غير طبيعي. ناخد فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. وكالعاده هو اهم حاجه بتبين لنا احنا واقفين فين هو رد فعل الناس، نبض الشعب. فالناس اللي بيتكلموا على المخابز بيتكلموا بشكل ايجابي، ويمكن مشاكل بقت فرديه قوي يا دكتور باسم. يعني اولا ماجد مثلا بيقول لحضرتك انا بشكرك على مجهودك الطيب والنشيط. حد بعد بيقول في الامام الشافعي اصحاب مطاعم الفول بيشتغلوا بزيت التموين. حد تاني بيقول قولوا يا ليت الدكتور باسم في مخبز معين في فيصل مريوطيه مخبز سيء جدا في التعامل. فالناس بقت يعني هنقدر نقول كمان ايه سقف طموحاتها او توقعاتها بقى عالي كمان من الوزاره. هل حضرتك حسيت برضو ان حجم المشاكل او الشكاوى بقى تقلص او بقى اقل حده؟ طب حضرتك النجاح لا يمكن احنا نوصل للي احنا عاوزينه مره واحده. معظم مشاكل مصر يا استاذ خالد هي مشاكل معقده ومركبه وحاده، وبالتالي هي تحتاج قدر من الوقت عشان نقدر نعالجها. وبالتالي انا بشكر شعب مصر حقيقه انه صبر على وزاره التموين ال3 أو ال4 شهور اللي فاتوا وادانا فرصه، وانا بشكره عليها. وبقول له ان احنا ان شاء الله كنا عند حسن ظنك، وان شاء الله هنستمر في العمل عشان كل شويه ناخد خطوه لقدام مع الشعب. ناخد خطوه لقدام مع الشعب، لان دلوقتي رقابه الشعب على اداء المخابز ومتابعتهم ليها هي حاسمه. وانا بعت فعلا خطاب للساده المحافظين بقول لهم من فضلكم شكلوا لجان
لمراقبه والاشراف على توزيع الخبز للمواطنين. يبقى مفتش تموين، حد من الحي او الوحده المحليه، حد من الشعبيين، عشان كلنا مع بعض نحط ايدينا في ايدين بعض عشان يبقى الانجاز انجاز للجميع. وبرده الجميل في اللي احنا بنسمعه دلوقتي يا جماعه، دكتور باسم برده حط لك حاجه اسمها آلية تعامل، اللي هي اوبريتنج ميكانيزم. يعني لما هيجي لي شكوى خطواتها هتمشي 1 2 3 لغايه تحقق وايه والعمل. جالنا سؤال من احد المستمعين الاعزاء على التليفون وقال الغاز الطبيعي دخل مناطق كتيره دلوقتي. بدات الاسئله طبعا كلها تيجي على موضوع البترول او المنتجات البتروليه. في مناطق دخل فيها الغاز الطبيعي لكن لا زال فيها المستودعات. ايه المغزى؟ وانت تعرف حضرتك ان احنا عندنا حدود فنيه لادخال الغاز الطبيعي، فاحنا عاده بنحسب على نسبه 80% من المساكن بتبقى صالحه لادخال الغاز الطبيعي. صالحه بمعنى ان تجهيزاتها تستحمل، بمعنى ان شكل المبنى واحتياطات الامان اللي فيه واتساع الشوارع في كود عالمي لادخال الغاز الطبيعي. فاحنا هي في المدن بيبقى من 80-85% من الشقق السكنيه بتصلح لادخال الغاز الطبيعي، والباقي ما بيصلحش. طب الباقي ده يجيب منين؟ بالظبط. فبالتالي المستودعات بتظل داخل الكتله السكنيه. انما الخطوه الجديده ان شاء الله ان احنا هنعملها ان احنا هندرس تاني مع المحافظات هل في امكانيه لاعاده توزيع حصص هذه المستودعات، بحيث ان يكون المناطق الاكثر احتياجا بتروح لها حصص مناسبه، او نبتدي العربيات نبعتها للمناطق الاكثر احتياجا. يعني بمعنى اصح، ودي معلومه مهمه جدا ناس كثيره مش عارفاها. كان كله يقول لك ليه ما بنحطش الغاز الطبيعي في كل حته؟ واضح ان في عقبات فنيه يعني من ناحيه الامان كمان. والحقيقه احنا عندنا مبادره جميله جدا للسيد رئيس الجمهوريه بدات في 1 يناير اللي فات، اللي هي ادخال الغاز الطبيعي ل 2 مليون وحده سكنيه في 18 شهر. جميل. حسني مبارك قعد 20 سنه يدخل غاز طبيعي في هذا البلد. دخل في 4.2 مليون وحده سكنيه. احنا بنتكلم دلوقتي على الخطه الرئاسيه 2 مليون وحده سكنيه في 18 شهر. هيدخل الغاز الطبيعي ل 84 مدينه. لسه ما بداتش لسه تنفيذيه. لا هي بدات بالفعل. بدات الدراسات الفنيه والميدانيه فيها، ويوصل الغاز الطبيعي ل 84 مدينه على مستوى مصر. جميل. منهم 84 مدينه في الصعيد. جميل. على ذكر نفس القصه جالنا اكتر من سؤال هنا من احد الاسئله، من احد المستمعين برضو. هل في لقاءات دوريه مع رئيس الجمهوريه ولا التعامل بشكل مؤسسي اكتر من خلال رئيس الوزراء؟ لا طبعا، هو احنا لقاءاتنا والجنه في مجلس الوزراء ديت بتبقى يعني لقاءاتنا بتبقى مرتين او 3 في الاسبوع. انما انا كنت في اجتماع مع السيد رئيس الجمهوريه يوم الثلاث الماضي او الامس، والحقيقه هو تابع بنفسه ما تم تحقيقه من انجازات في منظومه رغيف العيش، موسم حصاد القمح. انا لسه عايز اسال بقى، داخل كام بجد بقى دلوقتي؟ ده هيخش في منطقه حضرتك. هو طبعا موسم حصاد القمح ده كده خلاص، يعني انا دلوقتي هبتدي استعد واتحفز لحدث كبير وعظيم. جميل. نرجع تاني نقول هل ممكن يبقى اكلنا من زرعنا؟ بالظبط. هل ممكن السلعة الاستراتيجية الأولى وركيزة من ركائز الأمن القومي تاني نيجي نقول إن الفلاح المصري بيعيد كتابة التاريخ وبيقول لكل المصريين إن العمل، إن التركيز، إن الاجتهاد، إن الإتقان، إن الإنجاز هو شعاره، وإنه الحمد لله بينتج وهيطلع وهناخد اعلى نسبه توريد السنه دي. دكتور باسم ما تشوقناش بطريقه المسلسلات، فاحنا خلاص هنطلع يعني الموجز. قبل ما نطلع عايز اعرف منك الرقم اللي بيتم توريده او متوقع توريده لغايه دلوقتي عند حضرتك بقى. لحد امبارح كنا بنتكلم في حوالي 36,000 طن قمح في 17 محافظه. تمام. رغم ان احنا لسه دلوقتي في تباشير الموسم. تمام. يعني هيكمل بقى التوريد بالكامل قدامنا قد ايه؟ نهايه شهر 7. لسه كتير. لسه قدامنا كتير، وهنتابع مع حضرتك اكيد. هترجعوا لنا بعد الموجز، وان شاء الله يبقى قدامنا فرصه اخيره مع دكتور باسم ونتكلم في اسئلتكم تاني. خليكم معانا. ومكملين معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. الوقت بيطير معانا ولسه عندي اسئله كتيره، وبرجع تاني دكتور باسم عوده. واول سؤال عايزين نساله، احنا طبعا سمعنا من حضرتك اول رقم توريد القمح حتى الان، والموسم هيستمر لغايه شهر 7، اخر شهر 7 ان شاء الله. توقعاتك ليها معدلات معينه، ليها مؤشرات واضحه؟ انا عاوز اقول لحضرتك ان احنا عشان نوصل للكلام اللي احنا وصلنا له دلوقتي ان احنا عندنا موسم حصاد ان شاء الله، اتمنى من كل قلبي يكون موسم ناجح. فاحنا عندنا وزاره زراعه وفرت تقاوي واسمده، عندنا وزاره ري وفرت ميه،
عندنا وزاره بترول مع تموين وفرت سولار، تمام. عندنا وزاره ماليه وعندنا حكومه وفرت اعتمادات ماليه 11 مليار جنيه. ما شاء الله. عندنا دلوقتي وزاره التموين بيجهز مع وزاره الاستثمار مع بنك التنميه والائتمان الزراعي الشون والصوامع لاستقبال القمح. اذا احنا عندنا مجموعه عمل على اعلى مستوى. حلو. عندنا رئيس وزراء بيتابع، عندنا رئيس جمهوريه بيساند حلو. ويشجع. عندنا 3 جوائز السنه دي، عندنا جايزه لاعلى محافظه هتحقق كاس التوريد ودي لها جايزه مليون جنيه. جميل. عندنا جايزه لكل محافظه هتزيد فيها نسبه التوريد بتاعتها عن 50% من انتاجها. حلو. عندنا جوائز لاعلى انتاجيات يحققها المزارع المصري. تمام. على مستوى الدوله. تمام. فكل الكلام ده الحقيقه شغال. حلو. دلوقتي كان عندنا بعض المشاكل، بنراجع الشون، بنراجع الفرازين بتوع وزاره هيئه الرقابه على الصادرات والواردات، توفر الاجوله الخيش موجوده في كل شونه عشان تعبئه وتخزين القمح. عندنا كمان بنراجع ما يشاع احيانا عن ان في بعض الناس بتتدخل لشراء القمح بالظبط بسعر اغلى من سعر الحكومه، رغم ان السعر الحكومي اغلى بنسبه 15% من السعر العالمي. فانا الحمد لله بنتابع الكلام ده. عندنا فريق عمل بغرفه عمليات بتدير موسم التوريد، عندنا رقم خط ساخن 19805. جميل. الحمد لله لحد امبارح رغم ان احنا لسه في التباشير زي ما قلت لحضرتك عندنا 35,000 طن قمح توريدات في 17 محافظه. وعاوز اقول لحضرتك ان في بعض المحافظات حاليا بتسابق الزمن وداخله في تحدي مع نفسها. يعني المعدلات دي اللي احنا بدأنا بيها تعتبر ايجابيه مؤشره ان هي فعلا ممكن نوصل لارقام الملايين اللي احنا متوقعينها. يعني انا عاوز اقول لك ان احنا امبارح مثلا كنا 35,000 طن، نفس اليوم في عام 2012 كنا 2000 طن. فالحمد لله لا بادئين. واجمل ما في الموضوع ان انا كنت في زياره من كام يوم لمنطقه شرق العوينات وتوشكا والوادي الجديد، الخارجه، الداخله، مركز بلاط، مدينه موط. لقيت حماسه كبيره جدا عند المزارعين وعند الشركات للتوريد للدوله المصريه. وده حقيقه تاني بترجعنا تاني لاغاني مصر زمان الجميله. ايام ما كانوا المصريين بيغنوا ويقولوا القمح الليله بالزبط. الليله ليله عيده. يا رب تبارك وتزيدوا. احنا عايزين نرجع تاني زي ما بنسمع النهارده في عيد سينا ان احنا بنسمع الاغاني الوطنيه اللي بتفكرنا بسينا. نفسنا تاني نرجع نغني الانتاج بلدنا. جميل. وهو ده اللي هيشجع الناس بجد. عايز اقول لكم بلد زي كوبا يا جماعه بتعمل كانت احتفالات غير طبيعيه عشان محصول القطن بتاعهم الحصاد يبقى اعلى حاجه. كان جالنا هنا محمد عبد العاطي كان قاعد بيسال حضرتك بيقول آلية صرف المكافأة المحافظة الفائزة بيقول هي ايه، وبيقول يتمنى لو توصل بصورة ما يا الفلاح نفسه في صورة يعني كل فلاح ياخدها بصورة سعر ازيد او حاجة زي كده. ما انا بقول لحضرتك اهوت هو اللي ان شاء الله اللي هيسلم الجائزة. احنا بنتمنى رعاية مباشرة من السيد رئيس الجمهورية وان هو بنفسه هو اللي يسلم الجوائز. جميلة ما شاء الله. وعندنا ان شاء الله كمان امل انه يشارك معنا في موسم الحصاد. جميل. ونشوف رئيس الجمهورية ايده بايد الفلاح المصري. في قوانين كتيرة قد تكون معوقة وقد تكون محفزة لهذا المجال، ومنها قوانين مثلا حظر لتداول القمح بصورة او بأخرى. هل القوانين اللي تحت ايدك بتساعدك في الموضوع ده؟ فعلا في القرار الوزاري رقم 53 لسنة 2012 اللي اصدره الاستاذ الدكتور جودة عبد الخالق وقت وجوده وزير للتموين بحظر تداول الأقماح المحلية. جميل. يعني يحظر شراء القمح المحلي أو تصديره. حلو. ليه؟ لأن الدولة المصرية ادت مية، ادت بذور، ادت أسمدة، ادت سولار، ادت إرشاد زراعي، ادت سعر أغلى من السعر العالمي. في الآخر بتاخد القمح لمين؟ لشعب مصر تاني هترجعه لك في صورة رغيف خبز جيد. فبالتالي ده من الشعب وللشعب. ولذلك كان هذا القرار في محله ان اي حد هيبتدي يتاجر في القمح المحلي على طول في محاضر جاهزه سيتم التحفظ على اي كميات، تحرير محاضر حالا للنيابه العامه، وان شاء الله ننتظر قرارات بالمصادر. جميل. واهم حاجه هي العقوبه تبقى الرادعه في حاله زي كده. مروه بتبعت لنا من بني سويف وبتسال حضرتك تحديدا هل في ازمه السولار هل ليها بقى زي ما سمعت بالظبط دلوقتي في قصه الخبز في منظومه محدده وفي رؤيه وفي برضه اهداف معينه زي 15 كده؟ وزي ما بقول لحضرتك احنا الحمد لله تصدينا وواجهنا بالفعل كحكومه وكوزاره ملفات صعبه زي البوتاجاز زي رغيف الخبز، والنهارده موسم الحصاد ان شاء الله. تمام. وكمان دلوقتي في مجموعه عمل وزاريه شغاله على ملف السولار. تمام. عامله تحليلات جميله جدا، حاجه في العلم بنسميها روت كوز اناليسيز او تحليل الاسباب الجذريه. حاطط جداول تشغيل او اكشن بلان لنفسها. حلو. وشغالين كويس. واعتقد ان المواطن المصري بيشعر دلوقتي عما كان يعني حاله القلق والتوتر المرعبه اللي اتحط فيها الشعب المصري وخلت لنا ازمه
في السولار اعتقد ان هي تراجعت بشده الان داخل اطار القاهره الكبرى. دلوقتي ما عدناش بنشوف الطوابير اللي كنا بنشوفها قبل كده. اعتقد موسم الحصاد شغال كويس جدا، وان شاء الله باذن الله خلال فتره قصيره نكون حققنا نموذج النجاح الرابع في ملفات شائكه ومتشابكه بملف السولار ان شاء الله. نقطتين في غايه الاهميه بنفس الوضوح اللي الناس حست بيه بالقصه كلها بتاعت منظومه الخبز. هل في خطه برضو للتواصل بشكل واضح جدا مع المجتمع يبقى شايف الصوره الحقيقيه لمنظومه المنتجات البتروليه بنفس الوضوح ويعرف اهدافنا هتبقى امتى وكده ولا لا؟ والله ان شاء الله هنعرضها برضو على حضراتكم بتفصيلاتها بمحاور عملها بالسبع او الثمان وزارات اللي شغالين فيها. انا بس عاوز اختم مع حضرتك بحاجه. طبعا انا دلوقتي حريص جدا على التواصل مع الساده المواطنين وسعيد جدا بمساندتهم. الصفحه الرسميه للوزير عليها دلوقتي 90,000 مشترك. جميل. بجتهد ان انا اتابعها وابص عليها كل ما الوقت يسمح. انما عندنا تجربه جديده في اول مايو. تجربه ايه؟ ان احنا كمان هنشوف شكل جديد للمنتج التمويني. حلو. مش بس لرغيف العيش. دلوقتي هنشوف شكل جديد لزيت التموين. جميل. وده كان عليه اكتر من سؤال. هنطبقه في 6 محافظات، في محافظه بورسعيد والاسماعيليه والسويس والبحر الاحمر وشمال وجنوب سيناء. انا ان شاء الله بنفسي كوزير للتموين هنزل السطح اشوف اراء الناس، المواطن رايه ايه. هيبقى عندنا رز جديد على مستوى الجمهوريه في كل محافظات الجمهوريه في اول مايو. هيبقى عندنا وزن جديد للسكر بجوده جديده بعبوه جديده في 5 محافظات في الصعيد، هي الفيوم وبني سويف والمنيا واسيوط وسوهاج. وان شاء الله ننتظر رد الشعب وتجاوب. نتكلم زيت وسكر ورز. ايوه دي السلع التموينيه، حياه الناس، حياه الشعب. ايوه دكتور باسم يعني وانا عاوز اقول تاني ان شعار المرحله دلوقتي بعد الثوره ان الحق بيرجع لاصحابه، ان الخير بيرجع لاهله، ان خير مصر ديت لاهلها، ان حياه كريمه ومحترمه وعادله وكريمه للمصريين هي شعار لن نتخلى عنه ولن نتنازل. وان شاء الله سنظل نعمل ليه لحد اخر لحظه احنا موجودين فيها كفريق عمل وكوزير في الحكومه الحاليه لحد ان شاء الله ما نسلم الرايه للزميل القادم. دكتور باسم، صوره جميله جدا مشجعه مليئه بالامل. المراقب والضامن هو الشعب المصري وهو المستفيد الاول والاوحد ان شاء الله. نورتنا دكتور باسم، ويا رب دايما كل ايامنا تبقى اعياد حصاد واعياد انتاج وكل حاجه جميله ان شاء الله. خليكم معانا، نرجع لكم يمكن باخر حاجه قبل ما نقفل حلقتنا ان شاء الله من اهل مصر. ويوم جميل جدا وكل سنه وانتم طيبين جميعا. ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. مش عارف اقول لكم ايه، يعني حوار زي كده ممتع جدا بالنسبه لي، مش عشان النتائج، انا ما بثقش في اي نتائج اطلاقا الا لما اشوف الحاجه قدام عينيا، لكن اللي بيديني ثقه مطلقه في اي حاجه هو اسلوب العمل. في حاجه اسمها جمع معلومات، في حاجه اسمها خطه، في حاجه اسمها اهداف احنا واقفين فين وعايزين نروح فين، في حاجه اسمها فرق عمل متكامله والراجل بيحط قدامك وزاره واثنين وثلاثه واربعه بيشتغلوا مع بعض، في بيحط لنفسه اهداف محدده بمعايير وجدول زمني، لو ما وصلتش كمان ساعتين اسكندريه يبقى فشلت. عندي خطه وعندي التزامات تجاه كل الناس، والحكومه والشعب هو الضامن والمراقب زي ما بنقول. بعتذر شديد الاعتذار لكل الناس اللي كلمونا، الضغط كان غير طبيعي وكان عندنا اسئله كتيره جدا، ولو عندي يا رب نقدر نسال مليون سؤال وناخد مليون اجابه. برجع تاني اقول في 60 وسيله اتصال هتلاقوا على صفحتنا على من اهل مصر على الفيسبوك، هتلاقوا زميلنا العزيز علي عكيله نزل معلومات كتيره جدا من المعلومات المهمه والبيانات اللي قالها الدكتور باسم عوده، وكمان هنحط ارقام التليفون اللي هو بيقول عليها اللي هي بتاعه الشكاوى وبتاعه الكاستمر سيرفيس او خدمه العملاء بالنسبه لوزاره التموين، بالنسبه لموضوع حصاد القمح وحاجات كتيره جدا. عايز اشكر ناس كتيره قوي، حسين رضا واحمد حسيب واحمد قاسم ومحمد المعداوي ومحمد عبد العاطي واحمد الحسن وناس كتيره متحمسه ونفسها البلد دي تكون جميله والعمليه تنجح. وعايزين قبل ما ننسى قدامنا 3 4 دقايق قبل ما اسيبكم النهارده، عايزين نفتكر ان احنا النهارده 25 ابريل. 25 ابريل مش اغاني ولا اوبريت كان بيتعمل يوم 6 اكتوبر ولا 25 ابريل ولا افلام الوفاء العظيم ولا اي حاجه من الحاجات دي. عايزين نفتكر مواقف حاسمه في حياتنا ونشوف معناها ايه في حياتنا بجد. عايزين نفتكر التنحي لما رئيس جمهوريه حس ان هو خسر البلد وضيعها وتحمل المسؤوليه، والشعب لما طلع بيقول له استنى مش بس عشان هو عايزه، لا عشان يتحمل مسؤوليه اصلاح الخطا اللي هو عمله. عايزين نفتكر الباخره ايلات اللي هي في وقت كان شديد الظلمه الحالكه، وفي نفس الوقت البحريه بتاعتنا قدرت تسقط وتدمر باخره اسرائيليه من اقوى ما يمكن. عايزين نفتكر راس العش، معركة في عز الهزيمة والنكسة والقوات بتاعتنا صمدت بدون أي غطاء جوي ولا أي نوع من الدعم ولا غيره، واحتفظت بقطعة أرض غالية جدا، لسان فضل معانا لغاية 73.
كان شوكه في ظهر اسرائيل. عايزين نفتكر حرب استنزاف، عايزين نفتكر محافظات كامله عظيمه، بورسعيد والاسماعيليه والسويس، اهلها اضطروا للتهجير واشتغلوا في ظروف اصعب ما يمكن، وكانوا بيقاوموا من على خط القناه مره واثنين وثلاثه واربعه، ومحدش قال عيب ولا غلط ولا اشمعنى انا ولا غيره. والاهالي العظيمه بتاعت دمياط وبتاعت الشرقيه وغيره قعدوا معاهم وانقذوهم وتحملوهم وعاشروهم وبقوا عيله واكتر من عيله، لان كلنا مصريين. عايزين نفتكر حائط الصواريخ، الناس اللي كانت بتعمل حائط الصواريخ والدفاع الجوي، وكان كل يوم بيموت منهم ناس كتيره جدا. عايزين نفتكر الاهالي اللي صمدت ما اتكلمتش على مجازر زي بحر البقر وغيره، واهالي كتير جدا تألمت. ما في بيت مصري ما كانش فيه شهيد يا جماعه، ومحدش اشتكى ولا عيط ولا طلب تعويض مادي ولا غيره، من حقه، لكن هو كان بيفكر ان في حاجه اسمها مصلحه البلد اللي هتديني مصلحتي بعد كده. عايزين نفتكر حرب اكتوبر العظيمه والاعداد والتجهيز الغير طبيعي ليها بعد حرب الاستنزاف، وعملناها وانتصرنا باعجاز. انا متاكد النهارده على مدى اليوم سمعنا كتير على خراطيم الميه وعلى الاعجازات الهندسيه والغير هندسيه اللي اتعملت. مفاوضات في ظروف من اقصى ما يمكن، وخلافات مع كل الدول العربيه، ونقدر ناخد سينا تاني تحت ضغوط لا مثيل لها من اوروبا ومن امريكا، وفي عزله عربيه ايامها وكل حاجه، وناخد ارضنا. عملنا حاجات غير طبيعيه، الشعب ده بيعملها مره واثنين وثلاثه واربعه. بنعمل الصعب، ما نجيش على السهل يا جماعه. السهل اللي احنا فيه دلوقتي، مش عايز اكون من الناس اللي هي بتقعد تنظر وتفلسف، العمليه بسيطه جدا. نشتغل، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. نشتغل من غير كلام كتير. الراجل ده حط لنا المنهاج بسيط جدا، مشكله ادي المعلومات ادي الحقيقه. وعلى فكره ما حدش فينا عايز يعيش في الحرام، على فكره ما فيش عسكري مرور فرحان قوي وهو بيجبرك تدفع له 10 جنيه عشان يفوت لك رخصه ولا حاجه. هو نفسه هو يكون بياخد مرتب طبيعي وما يمدش ايده، وبالليل بيربي عياله من رزق حلال، يبص لهم وهو فخور بيهم، ينام وهو مستريح وضميره مستريح. نساعد بعض، الناس تقول الغلط فين ووراها نعملها ازاي. مبدئيا سعيد جدا جدا ان قال لك الحمد لله بكره ما فيش 200 ولا كانت كام يا جماعه بكره؟ قال لك كام؟ مليونيه. اسف يا اسامه، هي قال مليونيه بكره ان شاء الله. ما اعرفش ارجاء ليه، بمناسبه الاعياد ولا الحصاد، ولا قال لك مش منظر بقى، ولا قال لك ما لحقناش، ولا العيال على الساحل اللي طالعين مليونيه، ولا ايه بالظبط في السخنه، ولا ايه يعني وراهم حاجات الشباب. وانا عارف علي باك كمان كان بعت لي، علي ظابط كان قال لي النهارده الاولاد بتوع البلاك بلوك عاملين حاجه، قال لك ما تنزلش مناطق معينه عشان عاملين حفله هناك، او بناكل او مش عارف ايه الهدف. مصر دي مقطم يا ايه يوم الخميس؟ طبعا ده كلام، لا طبعا يا اولاد، يعني الناس هتنزل اكيد مقطم يوم الخميس، مش عشان حاجه، عشان بياكلوا فول فوق على المقطم. زمان كنا نطلع ناكل فول هناك وكده، يعني صح كده. فهابي نيو يير يا جماعه، مش هنتكلم اكتر من كده. يا رب يا رب دايما يجمعنا على الخير والعمل. واي حد وهو بيقول دي وحشه وما تنفعش، يقول تتعمل ازاي، وهتلاقي ان هي ينفع تتعمل. اشوفكم على خير جميعا ان شاء الله يوم الاثنين اللي جاي. وسام عمار وعلي زلط وعلي عكيله ومحمد زهران وابراهيم ابو سليمه ومحمد مطاوع، وكان معاكم خالد حبيب. ان شاء الله كل يوم في حياتنا يبقى احلى واحلى من اللي قبل ان شاء الله. تصبحوا على خير. راديو